السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بقلب اللوز او الشامية. بسم الله، نبدا على بركة الله. هنا واش عندي؟ انا عندي هذا السميد اللي نشريه من عند المحلات هكا غير بالميزان. ها شوف خواتاتي، ها هو. انا هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نجيب مع خواتاتي ونعبر كيفاش غادي نحضر لنا هذه الشامية. بسم الله. ها شوفوا، عندي الكاس الاول، هاكا نضيف هذا الكاس الاول ونضيف الكاس زاوج. هتبعوا معايا خواتاتي. ونضيف هنا ربع كاس هكا ماشي عامر. ها شوف خواتاتي، ها هو لا هكا، ونضيف هنايا هكا ونجيب السكر. هكا نجيب السكر، هنا عندي كاس سكر ونزيد الربع. بسم الله. ها شوف خواتاتي، هنا عندي ربع كاس وربع سكر، هكا نضيفه هنايا. بسم الله. ونخلط ونجيب الملحة هكا، الملح لازم الملحة، هكا نضيف شوية ملحة ونخلطوا مليح مليح هكا بيدينا. ها شوفوا، نخلطوها مليح مليح ونحكوا ما بين يدينا. ها شوفوا، نخلطوا مليح مليح هاد السكر واحد 5 دقائق وحنا نخلطوه هكا بيدينا حتى هذاك السكر يتخلط مليح مليح مع السميده. ها شوفوا، هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نجيب السمن اللي ذوبته هنايا، غادي نعبر مع خواتاتي، وحده، ها زوج، غير زوج مغارف، ما تزيدوا عليها ما تنقصوا عليها. ونعاودو هاك بيدينا هاك، نعاودو نحلو مليح مليح هذاك السمن مع السكر والسميد هكا، ونعاودو واحد 5 دقائق. ها شوفوا بنياتي ولا خواتاتي، شوفوا من بعد ما خلطناها مليح، ها شوف كي ولات. هنا واش غادي نجيب؟ هنا غادي نجيب غير الماء، غير الماء. هنا ما نستعملوش الماء زهر، هنا غادي هاكا نرش غير بالماء. هنا عندي كاس تاع ماء هكا، وغير بشوية ونزيد، غير بشوية ونزيد. ما غاديش نعجنها نعجنها نعجنها، هكا غير بيدينا، غير بيدينا هكا، ونحكو مليح مليح هذاك السميد مع الماء هكا باش هذاك السكر يذوب لنا هكا. انا من بعد ما خلطها مليح مليح هنايا، هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نخليها تبات، نغطوها ونخلوها تبات. هنا واش بقى لي انا من الكاس نتاع الماء؟ بقى لي ربع هكا. هنا نجيب نغطيها ونخليها تبات، وغدوه الصباح نطيبوها مع خواتاتي. هكا نغطوها. هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نحضر الشربات الشامية. بسم الله. هنا واش عندي؟ هنا عندي كاس سكر، هكا نضيفه هنايا ونضيف الماء. هنا واش عندي؟ هنا عندي زوج كيسان ماء، ها واحد، ها الزوج، وندير هنا شريح من الليمون ونخلطو مليح مليح هكا، نخلطوه مليح مليح ونديره هنا فوق النار ونخلوه غير واحد 5 دقائق ونطفو عليه، غير قد ما يغلي نطفو نحبسو عليه. بعد ما خليت قلب اللوز تاعي بات، ها هو لا. بسم الله. حنا واش غادي نجيب؟ حنا غادي نطيبوها. حنا غادي نجيب هاد les moules تاعي انايا. شوفوا هاد les moules تاعي راني دهنته بالزبده. بسم الله. انا هنا واش غادي ندير له؟ حنا هنا باش ما غاديش يسيل معنا منا هكا من الاطراف. بسم الله. نجيب شوية زبدة كان راني مذوبتها هكا غير على القنات، ونجيب هاد الكعط هنايا نديرها هكا خواتاتي هكا باش ما يسيلناش هذاك العسل كي نعسلوه. بسم الله. ونجيبو هكا ونديرو هكا مع الاطراف، غير مع الاطراف هكا، غير باش هذاك العسل ما يتسللناش. ها شوفوا، ونجيب هذه قلب اللوز تاعي هنايا هكا نقسمها على زوج، هكا نقسموها على زوج هكا، وندير الخليط تاعي هنا غير شوية. هنا هذا الخليط تاعي غادي نقسمه على زوج هكا، وسقمو مليح مليح هاد باش ما تجيناش وحده عوجه وحده، سقموها مليح مليح هكا مع الاطراف. ها شوفوا هنا واش عندي؟ انا عندي هنا الجوز، عندي غير شوية. ها شوفوا راني طحناته، وعندي هنا الكوكاو هكا، عندي غير مغرفه مغرفه ماشي بزاف. نجيب هنا الغرف تاع هكا، هاك ندير هنا مغرفه من الجوز، هذه ماشي عامرة، هذه غير مغرف. بسم الله. ندير هنا مغرفه من الكاوكاو. بسم الله. ونجيب هنا الكاكاو، عندي هنا الكاكاو. هكا ندير غير نص مغرف، ماشي بزاف، ونخلطو، نخلطو مليح مليح هذا الكاكاو مع الجوز ومع الكوكاو. هكا من بعد ما خلطنا، هكا نديرو على ديك الطبقة هكا ونمشوه غير بالعقل علينا. هكا نمشوه كاع على الاطراف. هذه غير اختياريه، هكا اللي حاب يديرها واللي ما حبش ما يديرهاش، تخليها غير هكا. بسم الله، هكا ونوزعوه. ها شوف خواتاتي، ونجيب هذا الخليط اللي بقالي، هكا نوزعوه على ديك الطبقه، هكا ونوزعوها مليح مليح. شوفوا، هكا من بعد ما درنا ديك الطبقة الزاوجه، هكا نسددوها مليح باش ما تجيناش حاجة جهة طالعه وجهه هابطه. ها شوف خواتاتي، هكا نسددوها مليح. هنا واش عندي؟ هنا عندي اللوز وعندي هنا السمن. انا اللوز راني مشمخاته غير بالماء هكا وتصفيته هكا باش ما ينحرقناش. هكا ونجيب هكا نقطعو، بسم الله، هكا غير من الفوق، هكا ونقطعوها. ونجيب اللوز، بسم الله، هكا ونديرو هنا حبيبات، هكا نبدلو شوية، بسم الله. نجيب هذاك السمن هكا وندهنو هكا باش تجينا محمرة. شوفوا بنياتي اولا خواتاتي، كان بعد ما كملنا هنايا، هنا واش غادي نجيب؟ هنا غادي نجيب هذا ال plat هنايا وندخله هكا، بسم الله، هكا وندخله للفرن يطيب. بسم الله. ها هم بعد قلب اللوز تاعنا ما طاب. هنا واش غادي نجيب؟ هنا غادي نجيب العسل تاعنا، هذيك الشربات تاعنا. هنا واش عندي؟ هنا عندي نص كاس تاع ما زهر، هنا غادي نضيفه هنا هكا مع الشربات ونخلطو مليح مليح هكا ونلصقو هذيك الشامية تاعنا هكا غير بالعقل هكا، ما نكبوش كاع خواتاتي، غير ما تشرب نعاودو نزيدوها. ها شوفوا، انا ولينا معكم اخواتاتي. ها قلب اللوز تاعنا راه واجد. ها شوفوا كيفاش داير. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نقسمها مع خواتاتي، والله روعه، غير جربوها. ها شوفوا، طرية بنينه روعه.